الأب ده كبر في السن فعايش مع بنته وابنه، وهو قاعد بياكل غصب عنه الطبق وقع من ايده اتكسر. ابنه خرج من المطبخ وقال له انت كسرت الطبق، واتكلم معاه باسلوب حاد جدا. فخرجت البنت من الأوضة بتقول له بالراحة، اتكلم معاه بالراحة، بابا كبر في السن وغصب عنه، هات له اي اكل من المطبخ. قال لها مفيش الا طبقين مكرونه. قالت له معلش هات له الطبق بتاعي. فدخل وجاب له طبق المكرونه. فالاب رفض، قال انا مش بحب المكرونه، انا عاوز اكل زلابيا. هنا الابن اتعصب جدا وقال له هجيب لك منين؟ بنت في الوقت ده كانت بتلم الطبق المكسر والاكل اللي في الارض، فقالت له بالراحه، ولا يهمك يا بابا، انا هاخدك المطعم اللي جنب البيت واجيب لك الاكل اللي انت بتحبه. وطبطبت على باباها وراحوا المطعم وجابت له الاكل اللي هو بيحبه واكلته له بايديها. معلش، كبار السن يا جماعة بيبقوا حساسين جدا، بيبقى غصب عنهم أي فعل بيعملوه، فلازم نتحملهم زي ما هم تحملونا واحنا صغيرين. فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما